حالة شائعة وسط الأطفال والكبار خصوصا في فصل الصيف وبنسميها في مصر حمو النيل أو البريكلي هيت. بينتج نتيجة انسداد الغدد العرقية اللي بتنتج العرق تحت الجلد، وبيحصل كده لما بنتعرض أو يتعرض الجلد لظروف حارة ورطبة في نفس الوقت، بتؤدي إلى إفراز كميات كبيرة من العرق، وده بيسبب احتباس العرق وتسبب في انسداد المسام في الجلد وعدم قدرة العرق على الخروج لبره. وأول ما بيحصل احتباس العرق تحت الجلد ممكن يتسبب في تهيج الجلد وظهور الحكة والاحمرار، إضافة للطفح الجلدي نتيجة تراكم البكتيريا في العرق المتراكم. بيحصل البريكلي هيت في أي مكان في الجسم، لكن بيحصل بشكل أكتر في المناطق اللي بتتعرض للرطوبة والحرارة بشكل كبير، زي الظهر والصدر والرقبة والجزء السفلي من الظهر والفخذين. بيؤدي العديد من العوامل لحدوث البريكلي هيت أو حمو النيل، بما في ذلك الطقس الحار والرطب، وارتداء الملابس الضيقة والاصطناعية خصوصا البلاستر، الإجهاد، النشاط البدني الشديد، والاستخدام المفرط للمستحضرات التجميلية والعطرية، إضافة أن الحمل ساعات بيكون سبب مهم. أحيانا بيكون حمو النيل عبارة عن حالة مؤقتة وما تسببش مشاكل صحية كبيرة، وممكن الوقاية من حدوثها عن طريق تجنب العوامل اللي سببت حمو النيل. نحاول نتجنب الحرارة والرطوبة الزايدة، نحاول نلبس ملابس فضفاضة وقطنية، الحفاظ على نظافة الجلد باستمرار، التجفيف الجيد للجلد. في العديد من الوصفات الطبيعية اللي ممكن نستخدمها لتخفيف الأعراض والتهاب الجلد الناتج عن حمو النيل. ومن الوصفات الطبية دي المشهورة اللي هو الشاي الأخضر. يحتوي الشاي الأخضر على خصائص مضادة للأكسدة واللي تساعد على تخفيف التهاب الجلد. ممكن وضع كيس شاي أخضر في الماء الدافئ وتركه مدة 10 ل 15 دقيقة تقريبا، وبعدين نستخدم قطعة قطن لتطبيقه على المناطق المتأثرة بحمو النيل. الماء وعصير الليمون. بيحتوي عصير الليمون على خصائص مضادة للبكتيريا واللي بتساعد في تنظيف الجلد وتخفيف الحكة. وممكن خلط معلقة كبيرة من عصير الليمون مع كوب ماء دافئ، واستخدم قطعة قطنية لتطبيقه على المناطق المتأثرة بحمو النيل. الوصفة رقم 3 وهي متمثلة في الخيار. بيحتوي الخيار على خصائص مضادة للالتهاب وتهدئة الجلد. ممكن قطعة الخيار نقسمها لشرايح رقيقة ونحطها على المناطق المتأثرة بحمو النيل لمدة 10 ل 15 دقيقة برضه. ده الوصفة الأخيرة. بيحتوي الشوفان على خصائص مضادة للالتهاب ومهدئة للجلد. ممكن خلط معلقة كبيرة من الشوفان المطحون مع ماء دافئ لتشكيل عجينة كده صغيرة نحطها على المناطق المتأثرة بحمو النيل لمدة 10 ل 15 دقيقة. في الأخير لازم تنتبه إن يجب الحرص لو استخدمنا الوصفات دي، ونتأكد من عدم وجود تفاعلات جلدية أو حساسية من أي من المكونات اللي ذكرناها. كمان يجب استشارة الطبيب إذا استمرت الأعراض أو زادت. في النهاية شكرا ليكم، كان معاكم دكتور محمود، قناة حكاية دواء.